جيت، اليوم جيت واليوم خارجه، ما نتزهقش، والله ما نتزهق. باقا راسي مدوخ بال train، وقلت لهم نخرجوا. محمد فين داينا؟ ها ليلو، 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 اجي اجي سلمي عليهم. السلام ليلو. عليكم مشاهدين، لاباس عليكم؟ نتمنى واش تكونوا كاملين بخير على خير. المهم فاطمة الزهراء جات اليوم على اساس واحد الغرض، ان شاء الله من بعد ما يتحقق ان شاء الله غادي نبارطاجيو مفاجأة. معكم واحد المفاجاه. واليوم ضربت العشيه، قلت راه نخرجهم ونخرج ليلى كذلك الدور، نخرج الوالده. المهم حنا كاملين ان شاء الله نخرجوا. وهذا ما كنخليكم معنا، نشاركوا معكم الاجواء كاينه مفاجاه عند انا مخبعه لكم مفاجاة ان شاء الله. نبارطاجي لا معكم. يحرمها من اي واحد، اي انسان لا امين. يحرمها. ما تحرقش المفاجاة محمد، ما تحرقش. والله. يلا قولوا لي شكون اللي فيكم النهار اللي تيجي فيه في ال train ولا يجي في الطيارة يدير العائلة ديالو الاراره، نوضوا جمعوا راسكم نمشيو للقهوه، وتصوروا دائما وابدا. عندي الوالد تيقول لي الطرامبيه جات غتندور وتنجلش. ليلى، ها ليلى اللي تتبغيو تشوفوها، ليلى. احنا جينا هنايا لهاد الجريدة هادي، جبت الوالدة تغير شوية الجو. فيديو ديالي. اه، فيديو ديالك. تنشرط عليه الفيديو ديالي بالتليفون ديالو. عصام تواضع معنا صاحبي. السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير. كلشي مزيان؟ وليداتكم؟ ايوا الحمد لله. هاد المرة جات فاطمة الزهراء ومحمد ورحنا خرجنا وجبنا ليلى. ايوا الحمد لله، ياكو راكم لاباس؟ انا يلا مشيت هذه السيمانة ولا ما كاملاش، انا جيت عاوتاني، دوختني غير ال train. اي. والله العظيم دوختني ال train. البركة تجي من طنجه، طنجاويه. ايوا قبلوا عليا وقبلوا على صوتي. راه شنقول لكم، انا الهضرة ديالي ثقيلة وانا ماشي من النوع اللي تيهضر بزاف، ولكن دابا مع اليوتيوب وليت تنهضر بزاف. ليلى راه جالسة كتلعب، عجبها داكشي. راه هي. خلي حتى ماماها تشوفها باش تهنى من جهتها، مسكينه راه توحشتها، والله الا توحشتها ليلى. توحشي يوسف ولا؟ آمين. توحشت يوسف، توحشت لاني، ضروري. وغديري لنا شي حفلة منين غتقضي الغرض؟ وهذا انت تحرق لنا المراحل. ضروري حتى تكون لاني باش ندير لكم الحفله. المهم راه بغينا نقول لكم شنو لاني على لاني قلت فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء علاش هي جات، ولكن بغينا حتى تتيسر الامور كاملة ونريقلوا المسائل كاملة، وداك الساعة غادي تقول لكم وغادي دير لنا شي حفله. ان شاء الله. والحفله ضروري خصها تجي لاني عاد ضروري. ديري. الحفلة تتكون لاني ويكون الوالد، ضروري. يا الله إن شاء يسخر. الله. يا ربي امين. طلعي طلعي، انا وقفه، طلعي، يلا طلعي طلعي. بابا بصي العدسة هذيك. يلا يلا نمشيو نلعبوا هنايا. عين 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 عندك عندك. طبيعة واعرة هنايا. انا déjà كنا جينا انا ولاني هنايا. اش ليلى. وجبتهم، هما ما عمرهم جاو. فاطمة الزهراء وامي وخويا ما عمرهم جاو لهاد البلاصة هذه. لا لا لا، غتهرسوها اختي، راه ما غيبغيش يشوفوك غادي. اللي ما لعبش في الصغر يلعب في كبره. غادي يشوفوك يقولوا واش هادي حمقى ولا. الله تعالى لعب. زلقي في هذيك عاوتاني هرسيها، عندك طيحيها. يلا نمشيو، يلا نمشيو نجلسو نشربو بعدا بلاتي ونجي. يلا. صافي خلي ليلى هنايا. نشوفو شنو دومونداو مالين الدار هنا. جيب جيب كرسي. بصحتكم. ديالي هذيك. بصحتكم. هي هي ديالي. جيب جيب كرسي، انا نجيب لك كرسي عادي. نديرو la croûte. كيعجبك هذا الوالد؟ جبن البلدي هذا. هذا الرايب البلدي. اه، الرايب البلدي انا قلت. يقولوا له الرايب ماشي الجبن. الجبن ها هو فين راه هذا. زيد طلع. هذا اللي كياكل عصام، هذاك هو الجبن. ما هذا الرايب البلدي، انا كيعجبني الرايب البلدي انا وفاطمة الزهراء. شي حاجة طبيعيه، انا تنموت عليها. انا الا حتى هي كتاكل. ولكن حامض شي شويه. زوين، ديك الحموضيه هي اللي زوينة فيه. ليلى هي كتاكل حتى هي الجبن، بقى صعيب بلاصة لاني. اييه. لاني ويوسف. تيجيو ان شاء الله، وغادي نمشيو نجيو لهنايا ولا نمشيو شي بلاصة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. ولا من نكونوا غادي نجيبوها من المطار نمشيو من تما. ان شاء الله يا وحنا جايين وكنتسارف، ما تبان شي جرده ولا شي قهوة زوينة نجيو نجلسوا فيها. الله يجيبها لنا على توحش مرتو خير. مسكين. الله يجيبها على خير، توحشنا بنتي كاملين. اييه. ليلى كل الحرشه. ليلى توحشتها وتوحشت ماماها. انا احسن من الولد. والله الا لا وليت حتى انا هي كتبكي وانا تنبكي. شكون هي؟ ليلى. ليلى توحشت. هذا خص. دارت واحد الفيديو ديال داكشي ديال Tom and Jerry ديال الدراري، ولقات واحد الوليد كيلعب مع باباه وماماه كيلعبوا، وقالت لك انا ما كاينش خويا وما كايناش ماما، وبدات كتبكي. شوف، قالت لي هادو ما كيلعبوا، انا كان يوسف هنا وكاينه ماما حتى انا نلعب معاهم، وبدات كتبكي. وبديت حتى انا تنبكي، كنسكتها وما بغاش تسكت، وحتى انا توحشتها وبنتي كتبكي وخرها معايا، بديت حتى انا كنبكي دابا واش. بصح ليلى بكيتي على ماماك ها؟ آه والله الا. توحشي خوك. دابا يجيو نجيب بنتي هي وخوها يجيو يلعبوا هنايا. صافي صافي صافي، هاي. حتى راني كتقولها لي، كتقول لي راني توحش ليلى. ايوا هذه هي الضريبة ديال الزواج المختلط، الناس ياخذوا العبار. وانت عصام منين غادي تتزوج انت؟ مغربيه، بنت البلاد. الا ما كانتش مغربية ما نتزوجش انا كاع. ويلي. من الاخر، والله الا كان. انا والله الا عجبتني لاني وبغيت لها اختها، لو كان يبغي لي هذا يبغي لي اخت لاني ندي له اخت لاني. ما تبغيش. لاني كنبغيها. اه، ولكن هما ما يبغيوش يتزوجوا. وانا بغيت اخت انا لاني. ما كنبغيش، انا باغي بنت بلادي اصلا. والله الا بغينا شنو ديك باينوري، انا هضرت مع لاني على باينوري. والله باينوري، والله الا. بصح. إنا مرتاحين حنا مع لاني، ويديروا ولاني داكشي زوينة راسهم. ومرتاحه معاها، ونطلب الله تجينا شي هما اللي وحده غيتزوجوا ماشي انا. تجينا شي وحده بحال لاني. يلاصقونا بجوج، والله الا. يا بصح. زوينه. حتى هما ما كيبغيوش يتزوجوا، واخا بسطاء، واخا على قد الحال، واخا ناس مدراوش، وما يبغيوش يتزوجوا بالبراني. شحال من واحد من المتابعين كيكون اللي في امريكا، اللي في هولندا، اللي في فرنسا، اللي وتواصلوا معايا باش انهم يتزوجوا بخوت لاني، ولكن ما خوت لاني رفضوا. جات في شكل ياك عصام؟ شي شكل، سبحان الله، واحد الناس سبحان الله ما في حالهمش وهادي ويعني خصوصا حنا المغاربه كتشوف مثلا واحد البنت تقدر ما تزوجش بنت ولد بلادها، ولكن ملي كتشوف شي واحد برا واخا يكون عوج عور كتزوج به. على لا لا، ولكن ماشي كلشي، ماشي على كلشي. والله الا كاينه، ما كاينش. oui، كاينين ولكن ماشي كلشي. كاينين الدورة. كاينين اللي ما يبغيوش، لا، كاينين اللي ما يبغيوش. شو ليلى تدير الحرشه في الرايب وتتاكل. خلي بنتي تاكل اللي والله بغات، ولا بغات نزيد الحبيبة حرشه ديالي. في الرايب وتاكل، شوفي شوفي شوفي. داكشي جديد داكشي. الحرشه في الرايب. الحبيبة ديالي، ساعة الحرشه حط لكم قليله، الا بغيتو قولوا زيد. ايوا بصحتكم، بصحتنا. يعطيك الصحه. القهوة ديالي كاع ما حركتهاش. يعطيك الصحة ولدك. نديرو شي تصويره عائليه، شي تحيه. يلا بسلامه عليكم، هادشي اللي كاين. غادي نقصيو شي شوية ونرجعو بحالتنا للدار، وان شاء الله هي فاطمة الزهراء معنا، نبقاو مرة مرة نديرو الفيديوهات ونتعاونوا معاها. انا كنسلم عليك راني وتوحشتك بنيتي وتوحشت يوسف، وسلمي لي على موالين الدار ديالكم وخواتاتك توحشنا يوسف. وأمك، وتوحشنا يوسف، يوسف وتوحشناك بنتي سانتيه. كوتي الدرويش. اجب على خير. امين. يلا.